بسم الله الرحمن الرحيم. احبتي في الله، السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. احبتي في الله، اليوم ان شاء الله جبت لكم وصفه لعلاج مسمار اللحم. مسمار اللحم هذا اللي يجي في الرجلين، علاجه بسيط جدا باذن الله. هذا العلاج هو خل التفاح. هذا خل التفاح طبيعي، لازم تشروه من الصيدله، لازم يكون خل التفاح طبيعي 100%. هذا خل التفاح طبيعي، هذا خدمته انا، يعني واللي ما يقدرش يخدم ومريض ومع ما يقدرش يشري من الصيدله. انا جربتها لنفسي، هذا العلاج من المره الاولى. المره الثانيه سبحان الله المسمار ما عرفتش حتى كيفاش راح. شفت رجلي لقيت المسمار راح. سبحان الله، تقول هذا الخل مصو. درت كيما هكا، جبت قطنه شبعتها بالخل وحطيتها على المسمار، على المسمار اللحم اللي في رجلي. حطيتها وقت هكا قد ما تقدري. حطي هذه القطنه تشبعيها مليح، تشبعيها مليح بالخل. حتى هذيك المسمار هذاك يمص مليح الخل، ومن بعد تنحيه وما تغسليش رجلك، تخليه بالخل هذاك مره او مرتين او ثلاثه، تشوفي رجلك تلقى المسمار ما كانش راح. سبحان الله. يعني علاج عجيب. سبحان الله. يعني علاج عجيب. سبحان الله. خل التفاح راه موصي عليه الرسول عليه الصلاه والسلام. قال الرسول عليه الصلاة والسلام: نعم الإدام الخل. وإن شاء الله تفيدكم هذه الوصفة ونفيد بها المرضى مساكن. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.